السلام عليكم متابعينا الأعزاء، واللي باقي ما داش الله وما داش اشتراك ومتابعة الله يهديه. ما خسرتو والو، فقط دعم بسيط للقناة والمحتوى المفيد والمحترم، وعندك الأجر بطبيعة الحال في الدعم وفي توصيل المعلومة. وشكرا لكم. دابا ندوزو للعرض المميز اللي معنا، إقامة رائعة وفريدة من نوعها فيها مجموعة فيلات مختلفة تماما على الفيلات العاديين، وكتضمن لك العيش وسط بيئة وطبيعة رائعة ونقية وبأجود وأحدث معايير البناء والإصلاح والتجهيز. نخليكم في البداية مع هذه الجولة الخفيفة داخل الفيلات من خلال هذا الفيديو، ومن بعد نكمل إن شاء الله باقي المعلومات العامة والوصف والمميزات ديال هذه الفيلات وكيفية الطلب والتواصل، مصحوبة بصور كتبين روعة وجمال الفيلات والمحيط ديالها. الإقامة فيها 7 ديال الفيلات مودرن في مدينة أكادير عروسة الجنوب، وبالضبط منطقة أغرود بن سرقاو، وسط واحد الفضاء أخضر رائع فيه الراحة والهدوء وبيئة صحية بامتياز. الفيلات كتوفر على مساحات مختلفة حسب الطلب. كاين مساحة ديال 466 متر مربع، 488 متر مربع، كاين أيضا 433 متر مربع، 543 متر مربع، وأخيرا وليس الأخيرا 502 متر مربع. بالنسبة للمساحات المبنية فهي 340 متر مربع مجزأة على 3 ديال الطوابق. كاين الطابق الأرضي، كاين ريتشوسي، وكاين الطابق العلوي، وكاينه تراس إضافية كتطلع على منظر الحديقة الرائع والمسبح، وفيها صالون جميل جدا كما غادي تشوفوا في الصور. بالنسبة للطابق الأرضي أو سوسول فراه فيه 2 ديال الصالونات سالامونجي، فيه منظر رائع كيعطي واحد الراحة نفسية لا تقدر بثمن بسبب التصاميم والإطلالة على الحديقة والبيسين. كاين غرفة النوم زائد غرفة ديال الملابس أو دريسينغ، كاين حمام مجهز من ماركات عالمية. المحيط العام ديال الفيلات كيوفر واحد التهوية نظيفة والغرف مشمسة ومضوية كلها والنهار كامل ومن جميع الجهات. كتوفر أيضا الفيلات على سخان ديال الماء وشوفوا خدام بالطاقة الشمسية، يعني صديق للبيئة واقتصادي في نفس الوقت. السعة ديالو 300 لتر. الفيلات كلها مجهزة بنظام سقي اوتوماتيكي مجهز بواحد المنظم اللي هو بروغراماتور جينيرال، وكاين ايضا واحد البير مشترك احتياطي. بالنسبة للزليج والسيراميك فرا كما شفتوا من نوع الممتاز، صناعة إيطاليا وإسبانيا. الخشب من نوع الممتاز من ماركة إيروكو ماسيف. الألومنيوم راه من الجودة العالية مستورد من إسبانيا. الغرف كلها مجهزة بالمكيفات من ماركة LG، القوة ديالها ما بين 12000 و 9000 BTU. مكيفات موجودة أيضا حتى بالنسبة للفضاءات المفتوحة، حتى هي من نوع
LG اللي كتوصل القوة ديالها حتى 24000 BTU. هادو الدروج اللي كيطلعوا على الريد-شوسي وكما كتشوفوا رائعين، تصميم رائع جدا وراقي ومن نوع الممتاز، واسعين ومريحين في الطلعة، وفي نفس الوقت حنا كنشوفوا تفاصيل الطوابق. غادي نعطيكم ونكمل لكم باقي المعلومات والوصف ديال الفيلات والمميزات ديالها. بالنسبة للريد-شوسي في هذا الدوبل صالون مع إطلالة ساحرة ورائعة على الجردة والبيسين، في حمامات فاخرة، غرف ديال النوم مجهزة. بالنسبة للسانيتير أو تجهيزات ديال الحمامات وطواليطات كما قلنا ماركات عالمية ذات جودة عالية من لا مارك دورافيت. مطبخ كبير مصمم بشكل عصري مودرن وراقي ومجهز من ماركات ألمانية عالمية بوش و فرانك، يعني الصح والمتانة، وفي نفس الوقت تصميم راقي مودرن ورائع. فيها مكان إضافي مخصص للأكل، وزايدة فيها هاد الغرفة ديال الغسيل أو التصبين مجهزة كما كتشوفوا بلي زيتاجير والمكان ديال ماكينة ديال الصابون. هادو كما كتشوفوا الدروج اللي كيطلعوا للطابق العلوي، وبلا ما نحتاج نوصف راه الجمال ديال التصميم ديالها، الجودة ديال المواد البناء والفينيسيون، راه الصورة كتعبر على راسها. الطابق العلوي فيه غرف نوم يعني ما شاء الله راقيين، والله يعطي الصحة اللي اختار الديزاين ديال الديكورات والتصاميم. فالغرف مجهزة كلها بغرف الملابس أو دريسين. كاين جناح رئيسي رائع بالحمام، يعني حمام فاخر جدا آخر ما كاين في التجهيزات، وكيتميز بهذا الشكل المخالف والراقي ديال البنوار أو حوض الاستحمام اللي كتشوفوه محطوط بهذه الطريقة مباشرة على الأرضية أو ما يسمى بالبنوار أونيلو. كيعطي واحد اللمسة صراحة راقية ومخالف على الحمامات العاديين. والفيلات بصفة عامة راه فيهم ما مجموعه 3 ديال الحمامات، 2 ديال البنوارات، حمامات إضافية، تواليطات، قاعة ديال الرياضة وقاعة للأنشطة والألعاب. الفيلات صراحة هي فيلات غير عادية وفريدة من نوعها. علاش؟ لأنها صديقة للبيئة وكتستجب لجميع معايير المحافظة على البيئة وتوفير المياه والطاقة. الفيلات كتميز بواحد الجدران اللي هي عازلة للحرارة وللصوت، بحيث السمك ديالها أو العرض فهو 50 سنتيمتر، يعني الصح والراحة والهدوء. والجدران راهم مدعمين أيضا من الخارج بواحد الطبقة خارجية عازلة للصوت والحرارة ومضادة للحرائق، وهي لا لين دو روش. بالنسبة للأسقف حتى هما راهم مصوبين بمادة البيرليت أو البيرلايت، وهي مادة عازلة للصوت والحرارة وكتعتبر من المواد الصديقة للبيئة. الماركة ديالها هي فيسكو. بالنسبة للعرض ديالها فهو 4 ديال سنتيمتر. والمواد اللي ذكرنا راه كلها مواد مستوردة من ماركات عالمية معروفة، يعني ذات جودة عالية ومضمونة. بالنسبة للتجهيز ديال الماء فراه روبينيات من الجودة عالية، ماركة ألمانية معروفة هانز غروش ولا سانيكسيس، وكتميز هاد الروبينيات بواحد السيستم كيتسمى إيكو سمارت اللي هو كيفلتري وكيقتصد على الماء في نفس الوقت. بالنسبة للتجهيزات الكهربائية أو الانستالاسيون إلكتريك فهي من عند مارسو لو غران.